سلام العائلة، اخباركم؟ امور هانية؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، ومرحبا بكم في نهار جديد وفي séance جديدة، ومرحبا بكم في هذا الجو الزوين اللي صراحة وليت مبلي به بزاف. في كل مرة كنبغي نمشي la salle كندوز باش انني نهز القهوة ديالي ونجي نريح هنايا شوية بين ما وصل الوقت، وديك الساعة نمشي la salle. ومنها نيت نهضر معكم في واحد الموضوع اللي هو صراحة واش الماكلة الصحية خاص ديما تكون غالية او لا، واش الماكلة الصحية ضروري انها تكون غالية باش تكون مفيدة لينا. المهم كاين اللي كيقول باش تاكل صحي خاصك الفلوس، او لا باش مثلا تطلع واحد ال corps يكون زوين، واحد ال corps يكون مكتمل، خاصك واحد الميزانية كبيرة. واش هادشي بصح او لا هذه غير فكرة دخلات راسنا؟ اولا علاش الناس مثلا كتيق انه الماكلة خاصها تكون صحية؟ اول سبب اللي هو السوشيال ميديا. كتلقاه كيتفرج مثلا في شي واحد اللي كيشري مثلا السلمون او لا l'avocat او لا مثلا les compléments alimentaires بحال ال whey وداكشي، وكيقول لهم باللي هذه هي الماكلة الصحية، يعني هادشي هو اللي خاص يكون محتاج ال corps ديالك. هذاك الانسان اللي كيتفرج فيه يعني مثلا كياخد ديك الفكرة على انه خاصو حتى هو يشري داكشي باش انه يقدر يوصل لواحد ال niveau مزيان. كيمشي مثلا كيدخل للسوبر ماركت كيبغي يشري تا هو السلمون او لا داكشي l'avocat، ولا كيلقى مثلا السلمون 200 درهم للكيلو، ولا على ما اظن في المغرب قيله 200 درهم، ولا هنا في اسبانيا داير 18 19 اورو، كاين حتى 20 اورو، هي هذيك 200 درهم مثلا. قلت لك كيما كيدخل بحال هكا كيبغي يشري كيتصدم من دوك الاثمنه، وهو كتلقاه مثلا باقي غير كيقرا او لا خدام شي خدمة اللي يلاه مكافي مع الوقت، يعني شي خدمة اللي على قد الحال، وكيولي كيقول مع راسو انه هادشي راه ماشي ديالي انا، واش حتى انا خاصني نبقى ناكل بحال هكا باش نوصل لواحد ال corps مزيان. صافي كيشدو بحال الاحباط وداكشي، كيولي كيقول خاصني فلوس لهادشي بزاف وداكشي، صافي وكيقرر باش انه يوقف لانه ما كيقدرش باش غادي يشري داكشي وباش غادي يكمل في ديك الطريق. ولكن اجي نهضروا واحد شوية على الواقع. الواقع هو كيقول انه الماكلة الصحية ماشي ضروري انها تكون غالية. وبيض صحي، السردين صحي، الروز صحي، الدجاج صحي، الحليب. مثلا كنهضروا على البروتينات اللي هما البيض، اللحم، الدجاج، la dinde bébé، la dinde هو bébé، سميتو الحوت، السردين. يعني راه كاين بزاف ديال الماكلة صحية اللي باقل ثمن. ماشي ضروري انك تشري شي حاجة غالية باش انك تقدر توصل لواحد النتيجة زوينة. ولكن راه المشكل ما كتلقاش هنا في انه واش الماكلة صحية غالية ولا لا، المشكل كتلقاه في انه داك الشخص كيوهم راسو بانه ديك الماكلة اللي ما غالياش ماشي شي حاجة. يعني كيبغي كتلقاه انه يقدر ياكل صحي على حسب جيبه، ولكن هو كيبغي يتبع واحد style يعني اللي طالع عليه بزاف وما غاديش يقدر يوصل ليه. يعني كيوهم راسو انه هذيك الماكلة رخيصة راه ماشي يعني ما عندهاش فائدة لل corps ديالو. كيبغي مثلا انه يوصل لواحد style طالع اللي كيتفرج اللي كيشوف في السوشيال ميديا وداك الشيء، واحد style اللي ما غاديش يقدر يوصل له. وفاش ما كيقدرش يوصل له كيقرر انه يعتزل على انه ياكل ماكله اللي على قد جيبو. كيف ما قلت لكم فين كيغلطوا الناس؟ كيغلطوا بانه خاصو كيولي كيقول مع راسو خاصني 5 الوجبات، وكل وجبة تكون فيها حاجة مختلفة، وكل وجبة يعني خاصها تكون parfaite، خاصها تكون مكتملة، خاصها تكون ال qualité ديالها طالعه. فاش ما كيقدرش انه يوفر هادشي كيقرر انه يوقف، وكيقرر انه ما يكملش، يعني بواحد كما كنقولوا، بواحد الجهد اللي غيقدر عليه هو. يعني كيبغي ضروري انه يفورسي على راسو ويزير راسو باش انه مثلا يكمل الوجبات ديالو كامل يكونوا parfait. لا، سير على قد جهدك، واي حاجة راه كتجي مع الوقت. يعني مثلا كلشي بيد الله، يعني ان شاء الله تيسر الامور ديالك حتى انت توصل تولي تاكل ماكله يعني مزيان، راه كلشي مزيان. ولكن انت كتولي كتوهم راسك انه الماكلة الاخرى هذيك الطالعه خاص ضروري انني ناكلها، الماكلة الغالية. خاص ضروري ناكلها باش انني نقدر نوصل لواحد ال niveau مزيان. ولكن لا، راك يعني راك غير كتخربق هكاك. يعني سير على قد جهدك، وماشي بالضرورة انه الا ما كنتيش قادر يعني يكونوا الوجبات ديالك كاملين مقادين وكاملين perfect. لا، سير على قد جهدك وشوية بشوية ان شاء الله حتى تيسر لك الامور، وقاد الوجبات ديالك يكونوا مزيان، وسير كمل في طريقك. وكاينه واحد الحقيقة اخرى خاصنا نقولوها، يعني انه راه كاينه الفلوس اللي كتخسر في الخوى الخاوي، مثلا في شيبس، في كوكا، في السقاطه. المهم السقاطه كامله. الى جربتي غير تبدل واحد شوية من هاد العقلية هادي، كون اكيد انك غادي تكون كتاكل صحي 100%. لانه الماكلة الصحية راها ماشي مثلا غير الناس الاغنياء او لا الكوتشات وداك الشيء. يعني جرب غير تبدل العقلية ديالك، ويعني وتكون عندك ديك الرغبة باش انك باغي تتهلا في صحتك، راك غادي تاكل مزيان. ودابا بغيت نعرف الراي ديالكم، واش فعلا كتشوفوا انه الماكلة الصحية ضروري خاصها انها تكون غالية، او لا غير طريقه تفكير اللي يعني ولا اغلبية ديال الناس اللي كيفكروا بها وكيقولوا انه خاصنا ضروري اننا ناكلوا غالي باش اننا نقدروا نوصلوا لواحد ال corps زوين. المهم خلي لي في les commentaires باش ان شاء الله واحد شوية غادي ناخذ ال pre-workout ديالي باش نمشيو la salle. اليوم ان شاء الله la famille غتكون عندنا séance ديال quadriceps، وغادي ندخلو معاك في الجناب، يعني programme جديد اللي تقريبا هذه هي الحصة الثالثة اللي عندي فيها، الحصة الثالثه. صراحة programme زوين زوين بزاف. فاش فرقت الرجلين بديت كنحس بواحد الفرق، وحتى الكتاف حتى هما فاش فرقتهم بدات كتبان ليا يعني النتيجة زوينه، يعني كنحس بهم اكثر. المهم la famille دابا تقريبا قرب ليا وقت la salle، غادي ناخذ pre-workout كيف العاده. Pump pre-workout 3G اللي ما يمكنش pre-workout اللي صراحة هربانه ديال بصح. واو شحال مجهده. صراحة واعرة واعرة الدراري ال pre-workout، كنت وريتها لكم في الفيديو اللي فات، هي اللي كتستعمل. كما قلت لكم هذه ديال الناس اللي متقدمين في ال niveau ديالهم، لانه ما صالحاش للناس اللي يلاه بادين. هذه كتبغي انك تريني بواحد la force اللي طالعه، لانه فيها نسبه الكافيين طالعه بزاف، يعني وكتعطيك واحد l'énergie اللي زايدة نغزه شوية على ال pre-workout الاخرين، على مثلا على السيفور او لا الاخرين، انه هذه طالعه في الكافيين ديالها. المهم la famille عندي شحال دابا، عندي تقريبا ثلث ساعة باش نوصل la salle. غندوز للسوبر ماركت باش انني ناخذ قرعه ديال الماء، وديك الساعة غادي نمشي la salle باش غادي نجيبها مع الوقت نيشان. المهم خليكم معايا، غادي ندخل لل séance، غادي نسخن باش نبداو direct la famille. تلاقاو تما. المهم la famille بعد ما دخلت سخنت مزيان، غادي نبداو في ال squat، squat libre. تبع معايا ال séance كاملة من الاول حتى الاخر، وعطيني التركيز ديالك كامل. المهم بلا ما نضيعوا الوقت غنبداو la famille. المهم ال série الثاني غادي غنرجعها شوية اللور حيت حسيت بها ما هياش. يا ربي السلام. نبداو بسم الله. نزيدو. واو. ما يمكنش ما يمكنش. المهم la famille، وصلنا لل exercice الثاني، ال exercice اللي ميمكنش ليا انني نستغنى عليه اللي هو ال leg extension. صراحة هاد ال exercice كنحس به ان الحلاوة ديال la pompe هي اللي كنحس بها في هاد التمرين هذا وفي هاد la machine. المهم نبداو la famille، ما عندناش الوقت. بسم الله. نبدا نخدمو رجل برجل باش نعطيو لكل ذي حق حقه. واو. واو. يا. شوفوا شحال غنضربوا بها ديال la famille. بسم الله. واو. 5، واو. المهم la famille، سالينا ال quadriceps، تحولت دابا الكتاف جناب، سخنت مزيان. المهم غادي نبداو ب les haltères ان شاء الله، من بعد غنتحولوا la machine. نبداو la famille. Ahora está mucho más sano, entonces, además, el gimnasio también, lo que hace fuerza, ayuda mucho a claro, vienes aquí y te despejas de lo demás. Claro. Muy bien. واو. حتى في الجناب نيت. تبع معايا، يكون عندنا ثلاثة ديال les séries، خليك معايا. واو، واو، هكاك. ترى ناري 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 ناري، واو واو. واو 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 واو. ساعة من ينقص. ناري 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 ناري. واو واو. المهم la famille، حتى لهنا غنكون وصلنا لل finale ديال ال séance. كنتمنى تكون استفدتي معايا واستمتعتي. ما تنساش تبارطاجي مع صاحبك حتى هو باش تستافد، وتلايكي الفيديو. ولا كنتي مازال مشاركش، مرحبا بك في العائلة ديالنا. المهم بلا ما نطول لكم بزاف، تهلاو في راسكم la famille، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.